سلام دكي سريدنا أو كنتن بدنا أقولك أربك بيتري أربك مبوتري هنا جنا ماريامر أربك نريسترا سلفا جرجا كبيترها جويرة هنا جنا ماريام روغن للدتا هنا جنا ماريام باكستاني تاني إسرا ألب درس يخوا جويري لد لا هنا جنا ماريام روغن سلفا جويرة هنا جنا باكستاني ألب درا هنا در يسوع كريستوس روحه لينغرها يوحنس تمقدن تيهجن انسي غورها ان لكينن البدنا مريامر جويرغن شاتك كتب تاب تلتل شاتك يوسف رخصي وعلاود ما استيوسر كي سرير بشرات سلفا في غسنيل وعدك دام قول جارغل ينغن مريامر تابت وعلاود هدغلا دام توفيت لي ينغن مريامر والدين هي كيم دهن ندا أخنت دوا كنا يا يكبر كي سرير بشرات يا توفيت لي لينغر دبل لي كتب صح ندو عادك جار حيلت جار فكرت أخوار سرت الدامر حلاملد للآخر أخوار سرت حبرك قالكو وريهم مريامر سنسع الشمد دناهن كبس دناهن ينك وانكرانك ندون تسانها ينهن نقرا حشوم ونهرد قبل نهردي جارني لاود فريروتا ني خرد جنا سيقلا نرخا كي سرير بشرات لي ني مراد لأجي رسنا إن حن الدم بكناو مولاد جور سرارينا شندن والليجن قريتين لوكاس كلاخ أربيد سواتتل سلفا إنا جنا مريم رحشم إنا دريس كريستوسر جنا آخر الندين جن أي وقت لي صدقت قداسير سكسون قوسيك سان سعد ميديت كبسة نوا يكون نين يسهاجن نين يبرجن يكون دام هنا جنا مريم جار فريرد نرخرس على هود جاورون قوسيك إن تلاقي سنة يتو جرس رأي نركاية جن نين يسهاجن نين يبرجن يتو جرس رأي نركاية جن هنا دريس كريستوس نرسهاجن هنا دريس كريستوس نربرجن لينغرها هنا جنا مريم حرام تمد جري جدد نسخر ركاية حجرتا هنا قريتا وانكرا وانت سانا خرجن هنا قريتا وانكرا جار مراس جيرو كالبر الندين انتي رغصنا أخنيت يرو كالبر الندين هنا جنا مريم من فشاتكد حنان تكاية حقتا هنا جنا مريم مر او ينارا ديتا من فشاتكد كواني ساقون جدد نسخرري نريسترا من فشات الجورة آخر الندين جن رومي سقطة لنغران عند سقطة تلس سقران الأحتاسي ينا جنا مريم ينا دريس كريستوسر تكين جن شاتك باولوس ناوك ينا درا تكين أهنو ستة سنة هرجن وخار سود بخر أخو ينا درا نيت تلينو درب بدغنا نيت أخراس شنغنا سلفا ينا همبودي تكين دخا ينا جنا مريم جن سلفني تالي تورا نر آخر الندين نرتلت قري يوم هرسنكون ندخا إنا جنا مريم جويرة إنا جويرة خرجن إنا جنا مريم من فشاتك بسترو الجيرة هالسنة ينغر من فشاتك سكالبرنو إنا در تالي توتا هنو إيجاسي بجهدينت الجبحرو مريم مرجويرة دي مريم وارسنا دي أخينت إنا جنبنا هلها إيجادت تكوينت آمين